شلون الاصدقاء؟ رجعنا وياكم تحديات جديدة على اليوتيوب. ادري صار لي هواي ما ناشر وكلش مشتاقين لي، انا هم مشتاق لكم، بس هالمرة جايكم بثلاث تحديات، ثلاث تحديات شقاقيه راح تكون من شارع بغداد. التحدي الاول هو تحدي الرقي. هذا التحدي ثلاثة راح يتنافسون بيناتهم، اكثر واحد راح ياكل رقي له 25,000، واللي يخسر هو اللي يدفع الفلوس، اما الوسطاني اللي بالنص ثاني واحد راح نقول له الله وياك. التحدي الثاني تحدي الازبري، اكثر واحد راح يشرب ازبري له 25، واللي يخسر هم يدفع فلوسه، واللي بالنص نقول له الله وياك. التحدي الاخير والشقاقي هو تحدي البيتزا، اكثر واحد راح ياكل بيتزا له 50,000، واللي يخسر يدفع فلوس البيتزا. تعالوا وياي خلينا نبلش باول تحدي. بلش التحدي الاول بين البطل الثابت، هذا راح يصير ثابت بثلاث تحديات، مال بيتزا ومال ازبري ومال رقي. سجاد دائما يخسر، طاب بقوة بس يخسر. تفاحة اريد اشوفه مفاجاة يسوي لي. هاي الانصاص رقي كله بالميزان، راح اقسم له اياه اربع اقسام. اشياء، اريد اربع اشياء. اربع اشياء مثل ما تريد، شلون تنقسم تنقسم له. كم كيلو هاي؟ شنو قاعد تسوي؟ انا راح اسوي له هاي حاجة. شايف الصيني، شايف الصيني هذا شلون ياكله؟ شلت. زين السكينة بقى يمي انا. انت من هسه استاذ. يا تبدا من هسه، اسرع واحد هذا نور مخلص لعد بين ما تقطع. ترى دقيقة ما اطول بالتقطيع. بس ركز له حمار. حمار وحلا مثل ما هو عدل. بس عادي نوقف ناكل. ماكو، لا شنو نوقف، اكو واحد يوقف وياكل؟ لا شنو؟ لسه ما تنزل، اريد قبل ينزل. حمار وحلا جبت لهم احمر رقي، هاي عظمه لك. إيه، فدوى لعمرك. شنو؟ شلون انت شنو انت ماخذين منك؟ بلش التحدي شباب. كذب. اوقف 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 اوقف، هسه راح اقول لك يلا. هذا من نص هذا مقرطفه. اشياء اشياء قام ياكل من النص قرطفوها. هذا حاله. هسه ما يقرطف انت نور، انت تعطيهم طرح تبع رقي. شنو؟ يلا 1 2 3 روح. تفاحة اقعد. خرب اصلا. اكله جاي بقى. تفاحة، روح تفاحة، روح الهواء بظهرك والله. روح على وجهك. اي خوش طريقة هاي. روح. متوازي. عافية تفاحة راضى عليك. هذا قلبك. بدل تيشيرتك تفاحة. نور شنو جاي تطقها طق هاي؟ باع. يلا تفاح. نور نور اللي تقول بروكلين يحفظ. انت نور كم واحدة؟ اثنين، تفاحة ثلاثة، تفاحة بعدها واحدة. ها؟ لا هاي هاي هذا وهذا هذا صحيح، روح تفاح. اتصبر تفاحة لازم لا يصير بك شيء. بعد. بق شوي بق. عمي يلا تفاحة، يلا يا بطل، يلا يا بطل، يلا يا بطل، والله والله راح تفاحة. ماكو عمي خلص. قام يجوعر، قام يجوعر، قام. ها هي ها هي، يلا انتهى التحدي، خلص التحدي، الفائز خلص التحدي. ها هي كافي شلبت نوم بعدها ياكل ما شبع. Why are we still here? Just to suffer. الفائز بهذا التحدي راح يكون مقسوم بين تفاحة ونوري، اثنينهم فازوا، راح يتقاسمون الجائزة بالنص. الخسران سجاد راح يخسر فلوس الرقي هذا كله. صباح الحنين لين قام يسلت صار له ساعة يباع علينا يقول فلوس الرقي اليوم ماكو. دام هبل دخلنا. خلص هو التحدي وعاش ايديكم وتفاحه ما ادري. هذا انا ارجع الصباح ابيحن عليه. ما شو ترجع الصباح تدفع فلوس ما في شيء. اوبن. هسه الف مبروك للشباب. تعالوا يانا للتحدي الثاني، التحدي الازبري. بيك انهرشت. يلا قوم قوم. التحدي الثالث صار التحدي الثاني سويناه مفاجأة لكم، جبنا لهم ثلاث بيتزات وقلنا لكم نور ثابت تفاحة جددت له العقد لان فاجأنا بالتحدي الاول، وياكم ويني هو ابو البيتزا من ايده. هسه راح اطلع من هنا ويبلشون التحدي. ها قال أو يلا اوقف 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 اوقف. لا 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 لا. واحد اثنين ثلاثة روح. عافية تفاحة راضى عليك. هسه يقعد وصي. والله ابطال، والله ابطال، والله ويني ويني صدق يا اخي الميز انت راح اساعدك. الله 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 مع اللقمة مال هذا الباشا، صدق باشا ويني. انا وحدك هو جاي يدبرها، شلون انتم؟ حلو حلو تفاح راضي عليك، اليوم هذا الاكل مال 50 سنة لي قدام. بل وياهن محسوبات، كله محسوب. بس تفاحة. جيب الماي جيب الماي، داخلين لهم الماي. ها هي واحد يكفي، واحد بس واحد. هذا الماي الي ترى، يعني مو الهم. ماي ماي ماي. والله لو تموت هسه. اكثر. يلا عيني يلا بسرعة. ها كله ما محسوب ترى. هو بعدين يتفرغ لها. يقول انا اكلها اكل هذا. وين خسر المسابقة؟ وقف. وين خسر المسابقة؟ وياي والله. تحدي بين تفاحة وين طلع من المسابقة وخسر. لا تبكي يا صغيري لا انظر. بس خليته المي يعني. انا خليته بالنص، قلت لك اشرب ما قال لك اشرب، التحدي ما بي مي. والله مش عارف. يلا كملوا نريد ناكل يابا، ترى ذول ورا الكاميرا كلها ما ماكل. ظلك اللي انت خسران، ادفع فلوس الفيزا 30,000. نوري عمي وقف وقف وقف، بس تعال شوفوا لي نوري سوى، بس وخر هاي وقف وقف، بس شوفوا لي نوري سوى. ها نوري قبلها ماكل نص رقية، تقريبا نص الرقية وزنها 3 كيلو، اكلها واحدة، ومنها صمت له بيتزا وعنده تحدي الرابع. هنا تفاحة زين تفاحة بس مو كلش رابع عليه هالمرة، بقى 3 قطع عنده. هنا لا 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 وقف، هاي هاي خلص خلص التحدي. الفائز في هذا التحدي هو نوري. تفاحة متعادل راح يطلع لا يعطينا ولا نعطيه، الخسران يذب الفلوس مال البيتزا. ويني صفقا ويني؟ لا وين؟ لين راح يدفع فلوس البيتزا. انا بتقطع من جوايا. الجولة الأخيرة شاركنا بها صباح الحنين، تعرفون شلون حنيته الحاروقة هنا نستلم لا لو رقم واحد. يلا اكتب الرقم واحد. طبعا 20,000 فلوس الرقم 10,000. المهم هذا الاستكان الشاي راح اصب لهم كل واحد 3 استكانات، اللي يخلص اسرع واحد هو الفايز. بس خاصة للشعب. تخلص للشعب يكون لا شكر ولا بثل، كله وما يوقع بالقاع مثل هذا وما الرقي. توقع بالقاع سوالف الرقة يا اخي. ولا صباح الحنين. لا. انا جبت صباح بعد جاي يشوفوا هم كلهم عمالقة وصباح بنصهم ما ادري شنو. فقال انا اقدر لهم بالشاي، خلينا نشوف التحدي. بلشوا التحدي هذا. اول استكان هذا مال حنين مدارات للاخير، اذا ما مع الحرارة والبروره، بس شنو واني القوية؟ الضربة وين؟ انه ما يشيلون ماعون، بدون ماعون هيك ساده براسه. يلا نبلش التحدي شباب، مثل ما اتفقنا كل ما يخلص للتعب اصب له 3 مرات، واي واحد يهفى عليه لو يخلي كلينسه هيجي يعني خسران، لا تهفي ولا تخلي كلينسه. يعني دبي شيله كلينسه، اي بعذاب. شيله هيجي وبدون ما تهفي. 1 2 3 بلش. وخايف يوصل يمصيتي خلي قلد شخصيتي. أوه. هو هيك؟ هذا بارد شاي والله بارد، والله هذا حار، بارد. والله اي حار. طيني هذا بارد. اغسل بيه وجهي والله حار. لا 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 انا اغسل بيه وجهي. ننسى بارد غير بارد، اسرع احسب لك واحد حار. هاك هذا حار من الشركة. اكو غش اي اقول لك شلون جريته. روح كمل لهم، خل اغسل وجهي. ننسى ما بيشكر شنو هاي؟ طبعا تفاحة كان يبربع بيه بالبداية لان بارد. لا لا والله حار. اي مو غسلت وجهي بيه شنو والله. يلا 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 شباب. حلو نوري، كثر لي من الاح. حتى بالشاي نور ما تقدر. نور حط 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 نور، وخر انت شنو ساعد وين قاعدين؟ ما لعب. يلا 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 بعد بعد يلا. شكر شوية. روح بدون شكر ساده. شنو هاي؟ اشرب بربع. والله عليك الحنين. يا رابع عليه. كاف كاف. يلا بربع بربع الحنين بربع. صباح اذا خليتي شي دكتور تخسر. شوي ما يكب من فوق، ما يكب. تفاحة صار نانسي عجرب. خايف يوصل يمس. راح احسب لك اياه glass هذا تفاحة. يلا لا لا نس بس سوق خلينا نخلصه. يلا حلو تفاحة، يلا تفاحة هذا ينحسب لك glass. يلا هد هد. لا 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 عمي اعطيه 50 غير المشروع. هاي شنو كلينسه ها؟ تخسر؟ لا مو دي دبقت. بابا هو نوري بشر نوري. قاعد يلعب تحدي ويا نوري. قصدك كفو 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 تحديات نوري والله. نوري انت صدق مال كبس وكبس وكلها تحديات تسوي. انت بشر؟ اليوم عندي يلا يلا هذا glass. باقي بس انا ما ابي شاي علاف. يلا لا لا تفاح. هذا ال glass الاخير النوري. ها حنين. حنين حنين داير هنا. على كل من يطير، حنين على كل من يطير. يا دوالي بشر انا وياه. اخ تعال تفاح هذا glass نحسب لك. يلا ننوس ترى متى. يلا يلا تفاحة خسران، هو خسران تفاحة من الاول. يلا تعال تفاحة هنا كمل ويا الحنين. كمل. اثنينكم عليه، اثنينكم عليه. صار اثنين انا وواحد. لا لا اثنينكم عليه. يلا لك بابا شوي شوي مو كله. اثنينكم عليه، اثنينكم عليه. يلا طيني شوي، طيني شوي. اثنينكم على نور. ايوه مجعلك مجعلك. موش موش. يلا مو راح يفوز هذا. لك يلا. بعدت بعدت. الثالث انا ما راح يصير. شنو الثالث؟ والله الثاني اسكت ثاني اسكت لا ادير على راسك. يلا راح يغلب دفوز. اي طيني شوي. علي بس ايدك. علي اذا ما الشرب انا ما اطب الشارع. يابا يلا يلا نوري، يلا نوري يا بطل. بس وخر. ولك حلقي يا شباب. خسروا هم، خسروا هم، خسروا. وبنهاية هذا التحدي الفائز هو بكل التحديات نوري. اطلب محافظات. نطالب كل المحافظات تلعب أنا تحدي استكان على يا شباب، نوري. شنو هذا بالله؟ استكان الرابع نوري. روح بصعدك قبل بدون شكر وسادة. ساده شايف يقول لك جاد. يلا نلتقيكم تحديات لخ. شكرا لكم تبارك الله.